السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على كيفية أو طريقة عمل ذيل للفارة وعمل انتشار للفارة أو المؤشر بتاعي، سواء كان بشكل مؤشر أو بشكل أي كائن من كائنات عن طريق سكراتش. من خلال الويندوز احنا ممكن نجيب من خلال لوحة التحكم أو الكنترول بانل الماوس، وفي عندي من الخصائص بتاعة الماوس الأمر اللي اسمه ديسبلاي بوينتر تراي. بص كده حضرتك، لما اضغط على الأمر ده شوف كده الماوس عمل ازاي، ودي بيسهل عليا عمليه التاشير او الاشاره الى حاجه، فبتبقى في الزيل ده ماشي معايا. طيب هل ممكن ان انا اعمل الحكايه ديت في السكراتش؟ تعال نبص مع بعض هنعملها ازاي وبشكل جميل. طبعا انت بتختار الكائن اللي انت محتاج تاخده. هناخد اي كائن انا عاوزه، حتى لو احنا كنا عاوزين نشتغل على القطه مفيش اي مشكله. ناخد مثلا الهارت فيس بالشكل ده. طبعا انت بتظبط الحجم بتاعه عادي هنا من السايز زي ما انت عاوز، هنخليه مثلا 70%. طيب اول حاجه انا عاوز اخلي الجلد ده او الكائن بتاعي ده يتحرك مع حركه الماوس، وبالتالي هاجي اقول له هنا من التحكم وين كليكت لما ابدا المشروع، عاوزه ان هو يمشي مع الماوس، يبقى هاجي هنا اختار الامر. تمام، الامر هو الجو تو، اذهب الى، بس مع مين؟ تو ماوس بوينتر. يبقى هنا لما اجي اضغط على الماوس اوتوماتيك هو اجت ايه على حركه الماوس، بس هنا مش راضي يكمل. ايوه، ما انت هنا عملت مره واحده. فهندخل في الكنترول وهنقول له كرر باستمرار او فور ايفر. لما اجي هنا اضغط، بص كده حضرتك اهوت، اصبح الماوس عباره عن الايه، الكائن بتاعي ده. طيب انا عاوزه ان هو يبدا بقى يعمل لي زيل او يعمل لي اللي هو الايه المجموعه بتاعته او يجيب منه نسخ. طيب فهنيجي هنا من الكنترول وهنختار الامر create colon of myself، اعمل نسخ من الكائن بتاعي. طيب بص كده حضرتك لما اعمل ايه ده، بس ده بيعمل كتير قوي، وخلي بالك ان احنا هنبتدي نعمل فترة وبعد كده هيبدأ ايه يتوقف. ايه ده، طب هنا كده انا مش شايف حاجة كده، لكن ده كان الشكل اللي انت قلت عليه كان بيدي زيل وبيمشي. تمام. طيب هنعمل ايه؟ اجي اقول له هنا ايقاف، اجي اقول له هنا عند التشغيل انا عاوز بقى افصل، يبقى جزء عند التشغيل. ايه اللي انت عاوز تعمله؟ هقول له انا عاوزه يمشي بمقدار كذا، او يعمل انتشار بمقدار كذا، او يعمل الزيل. طيب هنا هتبقى اقول له هنا كده، واقول له موف 10 خطوات. بس انا عاوز كل لما يجي يمشي يمسح الجزء بتاع الكولوم بتاعه، النسخ بتاعته. فهنيجي في الكنترول وهنختار الامر اللي اسمه ديليت هنا. طيب بس الديليت ده عشان ادخله في الفوريفر هيبقى كل ما هيعمل هينسخ النسخه هيحذفها اوتوماتيك، فاحنا ممكن بدل الفوريفر نشتغل على الامر اللي هو الريبيت او كرر لعدد معين. اجيب دي كده واقول له دي كده، نجرب. طبعا ماشيه زي ما هي. قال لي طيب هنا انت قلت الحدث بتاعك ايه؟ انا هنا قلت الحدث لما ابدا التشغيل اعمل ريبيت كرر وامشي حركه. قال لي طب انت هنا كنت بتقول له ان انت عاوز تعمل نسخ، وهنا قلت له ان انت عاوز تمسح النسخ كل 10 خطوات، صح؟ طب الكلام ده وقت ايه؟ وين؟ لا، ما ينفعش كده، لازم هنا ناخد الحدث بتاع الكولوم بقى. هندخل من الكنترول هنا وهناخد الامر اللي اسمه when I start as colon، لما اضغط على او لما يبدأ يعمل النسخ بتاعتي. طب تعال بص كده حضرتك. آه. تمام. طيب هي عمل لي اهوت الزيل بتاع الفار. طيب ممكن ان احنا نشتغل برضو حاجة جميلة فيه كمان. ممكن ان انا اقول له ان انا عاوزه يمشي مثلا بعمل انتشار معين او اتجاه معين او كلام من ده، فهنجيب هنا من الامر هنا البوينت دايركشن. نبص كده مش واضحه معانا جامد. طب تعالى بص كده، بدل ايه رايك بدل ما هو يبقى بدرجه 90 نخليها بقيم عشوائيه، يعني ياخد اي قيم وبالتالي يبدا يعمل انتشار بشكل ايه غير محدد او غير معلوم. فهنجيب هنا البوينت دايركشن ونقول له مثلا من صفر او من واحد او من اي رقم يعني. لا، اخر قيمه معايا في العرض 360. نشغل كده.
طبعا انت ممكن تحط اي كائن، فدي الكائن اللي انا شغال. شوف كده. تمام. وممكن ان انت تبسط. طيب وممكن ان احنا نقول له بص وانت بتعمل الانتشار ده انا عاوزك تغير الحجم بتاع الكائن. وقف ده كده. هنجيب هنا من اللوكس الامر اللي اسمه سايز، سيت الشينج سايز، واقول له هنا غير. طبعا انا لو قلت كده غير كده هيبدا يكبر بقيمه موجبه. شوف القلب صغير اهوت، واللي بيعمل منه انتشار بحجم كبير. طب ممكن ان احنا نقلل، ممكن ان احنا نقول له مثلا -5. نعمل كده. اللي بيطلع بحجم ايه اقل، ممكن ب10، ممكن ب3، حسب ما انت ايه عاوز، انت حسب ايه الشغل اللي انت عاوز تعمله. تمام. يبقى انت ممكن هنا يبقى الامر بتاع البوينت دايركشن ده عشان يعمل لعمليه انتشار. لو شلنا البوينت دايركشن هيعمل اللي هو الايه الزيل بتاع الفرع العادي. او طبعا هنا احنا عاملين الحجم، فعشان كده الاولاني بيبقى حجم كبير في كبير، يبدا يصغر لعند او اتاخر ايه قيمه معايا. تمام. طيب تعمل ديت او ديت زي ما انت عاوز. ممكن ان احنا كمان نضيف عليها عمليه تاثير كمان من التاثيرات اللي عندي هنا، اللي هو الشينج كولر. طيب ده هيغير الوان، هيغير الوان شوف كده اهي. ولو انت دخلت الانتشار بص كده كمان يبدا يدي ايه اشكال جميله. طيب ممكن كمان ان انا اختار بدل الشينج كولر اختار اي امر من الاوامر ديت بتاعت اللي هو الايه التشبيه، اللي هو الفيش او الحاجات ديت. كل التأثيرات نقدر نجرب التأثيرات. انت ممكن تجرب تأثير اللي انت عاوزه عادي، يعني تختار التأثير اللي الجوست او الشبه اللي هو بيظهر زي عملية اختفاء. ولو جينا نظهر على اللي هو التسجيل العادي تحس ان اللي هو اللي بيبقى اللي كان في الورق خالص مختفي. تمام. ليه؟ لان هو اللي الجوست او الشبح ده او الايه التشبيح بتاعنا ده هو اللي بيبقى يدي كده. طيب ممكن كمان ان انا بدل ده كله ممكن ان انا اعمل كمان طبعا البيكسل ديت ممكن ان انت تعمل كمان زي عمليه لف ودوران، سواء بقى ترن يمين ترن يسار اللي انت عاوزه، اي واحد فيهم مفيش مشكله. وتحدد القيمه على حسب القيمه اللي انت عاوزها، تسيبها زي ما هي. تغير شفت الدوران. طبعا ممكن تغير القيمه، ممكن تكبر القيمه. القيم دي كلها تخضع لايه التقدير بتاعك الشخصي. انت تبدا تغير بمقدار كام، ديت حاجه خاصه بيك انت اللي تعملها وتغير القيمه بتاعتك. تمام. يبقى دي كلها ديت عملنا هو عمليه زي للشكل بتاعنا، عملنا عمليه انتشار للشكل بتاعنا، عملنا اكتر من مظهر للكائن بتاعي بشكل جمالي جدا. تمام. اتمنى يكون عجب حضراتكم الفيديو. ما تنساش اعجاب الفيديو، وما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، وفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.